من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم وكان عندي واحد الالم حاده ماشي هي هذيك في الجسم ديالي. الا كانوا عندك هاد الاعراض ديري هاد المشروب وتفكريني. الا كان عندك الم في الحلق، الم في الراس، الم في الجسم كامل، الدوخه، الكحه، ضيق في التنفس، حتى بالنسبه للناس اللي عندهم المناعه ديالهم ضعيفه بزاف، ما عليك اختي غير بهاد الوصفه. وان شاء الله بغيتكم كاملين توصلوا هاد الفيديو هذا الاكبر واكثر عدد من اللايكات باش يوصل بزاف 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 ديال الناس، ولينا الاجر كاملين ان شاء الله، والله يشافي الجميع. وكنقول لكم دابا خليوكم مع الفيديو كامل من الاول حتى الاخير هكا باش تشوفوا طريقه الاستعمال وطريقه التحضير. بسم الله على بركه الله. غادي نبداو الوصفه ديال اليوم. كيف ما غادي تلاحظوا معايا، اول مكون اللي غادي نحتاج معكم اللي هو النعناع. فالنعناع كيف ما كنعرفوا انه معروف في جميع البلدان، متواجد في كل بيت. شكون منا ما كيجيبش النعناع للدار؟ فهاد المشروب اللي غادي نحضر معكم فهو مشروب سحري للنساء والرجال وكذلك الاطفال، بمكونات طبيعيه. كنتخلصوا كيف ما قلت لكم من السعال الحاد، كنتخلصوا من الم في الصدر، ضيق في التنفس، ارتفاع درجه الحراره. فالنعناع عنده فوائد كثيره وكبيره لهاد الاعراض هادو كاملين. بالنسبه للناس اللي كتجيهم الحمى الشديده والعطس، فهاد المكونات اللي جبت لكم اليوم اللي غادي نحضروا بها هذا المشروب فهي رائعه رائعه. اول يوم غادي تعطيكم نتيجه رائعه. كيف ما غادي نشارك معكم. غادي ناخذ هنايا واحد الكاسرونه تكون صغيره، وغادي نوضعوا فيها اوراق ديال النعناع، غير الاوراق فقط. ما غاديش نوضعوا هاد العويدات هادو، غادي نوضعوا فقط الاوراق ديال النعناع، هما اللي غادي نوضعوا في هاد الوصفه هادي. كيف ما كنعرفوا ان هاد العويدات هادو ديال النعناع اولا الاعراج ديال النعناع فهما كيديروا لي غاز في يعني في الامعاء ديالنا. داكشي علاش غادي نتفاداوهم، وغادي نوضعوا فقط الاوراق. كيف ما غادي تلاحظوا غادي نديروا هنايا واحد الكميه اللي غادي تقدنا بطبيعه الحال. وهاد النعناع هذا ضروري ما يكون مغسول جيدا باش هكا ما يكونوش فيه حشرات او لا دوك الغبره او لا شي حاجه. نتوما كيف ما كتلاحظوا غادي نوضع واحد الكأس من الماء، كأس من الماء غادي نوضعه فوق هاد النعناع هذا، وغادي نوضعه فوق نار تكون متوسطه ماشي مهيله وفي نفس الوقت ماشي مجهده، غير واحد 5 دقائق ما بين ما يغلى لينا هذا الخليط وغادي نطفيو عليه. هنايا غادي ناخذوا كيف ما كتلاحظوا غادي ناخذوا هنايا الليمون اولا الحامض. فالليمون اولا الحامض كنحضروا معكم بزاف هاد الوصفات حيت نتيجته رائعه وكيصفي لنا الدم ديالنا، كيصفي لنا الدم ديالنا من السموم. وكيف ما كنعرفوا ان الليمون فهو غني عن التعريف ونتيجته خطيره خطيره، نتيجته هائله للجسم ديالنا، غير الناس ما كيعرفوش الفوائد ديالو. ففيه واحد الماده اللي كيف ما قلت لكم كتحيد لينا السموم من الجسم. غير في الصباح الا فقنا ودرنا واحد الكاس ديال الماء دافي اولا ساخن واحد شويه وكنديروا واحد نصف ليمونه هكا معصره في الماء وكنشربوها، فعنده فائده كبيره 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 للجسم ديالنا. حتى الوجه ديالكم ما كيبقاش فيه يعني هكا نمش ولا كلف، وداكشي كيصفي لينا الوجه ديالنا وكيصفي لينا الدد ديالنا من الداخل. فالليمون عنده كيف ما قلت لكم فوائد زوينه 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 للجسم ديالنا. كيف ما كنعرفوا دابا كيف ما قلت لكم عندنا هنايا الليمون الاخضر والليمون الاصفر. فاذا توفر عندكم هذا الليمون الاخضر كيف ما قلت كنقول لكم انه عنده واحد الجهد في الجسم ديالنا، كيساعدنا اكثر في هذه الوصفه، كيعطينا نتيجه اكثر. الا كان متوفر فديروه، الا ما كانش متوفر بطبيعه الحال غادي نستعملوا هذا الليمون الاصفر حتى هو نتيجته رائعه. صافي هنا كيف ما قلت لكم غادي ناخذوا هذا الليمون هذا اولا الحامض، غادي ناخذوا منه واحد النصف ليمونه. هانتوما كيف ما كتلاحظوا
هنا غادي نزولوا هاد البذور، وغادي ناخذوا القلب ديال هاد الليمون هذا. فهنا الا طاحوا شي عظيمات فغادي نزولوهم من بعد. المهم حنايا عندنا الغرض اننا نحيدوا هاد القلب ديال هاد الليمونه او الحامضه. ما كتلاحظوا هنايا زولت ليها هذوك البذور ديالها. هانتوما هنايا كيف ما كتلاحظوا النعناع ديالي هو كيغلى ليا. دابا غادي نطفي عليه مباشره المحلول ديالنا، فكنضيفوه وكنكونوا محيدين منه المكونات. هاي كيف ما كتلاحظوا راه مازال ساخن، ومباشره ملي كنضيفوه فوق هاد الحامض هذا، مباشره ملي كنضيفوه ضروري ما نضيفوا هاد المكونات اللي غادي نوريكم دابا. المكون اللي غادي نضيف اللي هو القرنفل اولا المسمار، فهو غني عن التعريف ومعروف بالنتيجه ديالو اللي غادي نحصلوا عليها بالنسبه للناس كيف ما قلت لكم اللي كيعانيو من الاعراض اللي ذكرت لكم، اعراض اللي كتجينا بكثره في هاد الوقيته هادي. فبزاف الناس كيعانيو من هاد المشاكل ديال السعال وديال الالم الصدر وضيق في التنفس وارتفاع درجه الحراره والالم اللي كتكون في الجسم ديالنا كامل. وهنايا بالنسبه للناس ايضا اللي عندهم جهاز المناعه ديالهم يعني ضعيف بزاف، فهاد الوصفه هذه كتقوي عفوا لهم جهاز المناعه وكتنقي ايضا الجسم ديالنا. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا غادي نوضع هنايا القرنفل اولا المسمار. بطبيعه الحال ما غاديش نوضعوا على هذا الشكل هذا، يعني ما غاديش نوضعوه هو هكا ما مدقوقش اولا ما مطحونش. غادي نوضع واحد الكميه اللي يكون مطحون فيها. ما كتلاحظوا معايا القرنفل اولا المسمار هنايا عندي مطحون كيف ما كتشوفوا. غادي ناخذوا فقط راس ملعقه، ما غاديش نقويو، غادي ناخذوا راس ملعقه كنضيفوها هكا كنحركوا. هنايا كما قلت لكم المحلول ديالنا فهو سخون، ضروري هاد المكونات ما نضيفوهم والمحلول ديالنا سخون. والثاني اللي غادي نوضع في هاد الوصفه هذه كيف ما كتلاحظوا اللي هي القرفه اولا الدارسين، فهي معروفه بالقرفه اولا الدارسين في الدول العربيه. هنا غادي نحتاجوا واحد الكميه من القرفه. هنايا بالنسبه للناس اللي عندهم هاد القرفه اعواد فيضيفوا منها تقريبا قد هكا. وكيف ما كنقول لكم المحلول يكون ساخن. وبالنسبه للناس اللي ما متوفرش عندهم هاد القرفه فغادي نوضعوا قرفه مدقوقه اولا مطحونه، غادي نوضعوا منها واحد الكميه. هي كنفضل هاد القرفه مطحونه حيت كتعطينا نتيجه احسن. وبالنسبه للقرفه فحتى هي كنوضعوا منها غير واحد الكميه اللي هي بسيطه اولا قليله فحال القرنفل، ما كنوضعوش كميه اللي هي كثيره. وكنخلطوا بطبيعه الحال هاد المكونات. كيف ما قلت لكم المحلول ديالنا خصو يكون ساخن باش نديروه. صافي كنخلطوا مزيان مباشره. هنايا انا غير حيت كنسجل الوصفه باش بقيت فيها هاد المده، يعني كنوريكم المكون وكنشرح لكم. اما نتوما تكونوا حاطين المكونات، يعني ملي كيسخن لكم داك المحلول فكتكبوه مباشره وكتوضعوا المكونات وكتمشيو للمكان ديالكم اولا البليصه ديالكم اللي كتنعسوا فيها اولا الفراش ديالكم ديال النوم. كتمشيو مباشره
وكتاخذوا هذا المحلول هذا. بالنسبه لهذا المحلول كيفيه الاستعمال ديالو فهي جد سهله وبسيطه كيف ما كنقول لكم دائما، حيث المكونات اللي وضعنا في هذا الخليط مكونات طبيعيه، مكونات اللي كتخلصنا من المشاكل اللي كاينين في هذه الفتره هذه. ما نقولش لكم النتيجه اللي غادي تحصلوا عليها، غادي تحسوا ملي غادي تشربوه، يعني غادي تحسوا بالجسم ديالكم فيه واحد التعرق، وهذا الشيء راه عادي. حيت ضروري تنقول لكم ملي تكونوا غادي تستعملوا هذا المحلول هذا خاصكم تكونوا يعني في الفراش ديالكم هكا ومغطين، حيت ملي كتحسوا بداك التعرق فديك الساعه الوصفه فهي كتخدم لكم وكتعطي نتيجه مضاعفه. هنا بالنسبه للوصفه ديالي كيف ما قلت لكم غادي تمشيو للفراش ديالكم وغادي تغطاو بطبيعه الحال، وغادي تشربوا هذا الكاس هذا اللي حضرت معاكم، وغادي تبقاو مغطيين. فما تنوضوش، حاولوا انكم تكونوا ساليتوا الشغل ديالكم كامل وفي الليل بطبيعه الحال. هذه الوصفه كنشربوها كنستعملوها في الليل، ما كنستعملوهاش بالنهار حيت ما كتعطيش نتيجه وما كتخدمش معنا. يعني كنستعملوها بالليل كنشربوها وكنتغطاو وندفاو مزيان وكنبقاو نتفرجوا اولا كنديروا شي حاجه. المهم ديك الساعه نتوما حتى يديكم نعاس على خاطركم. صافي هذه هي الوصفه، هي جد سهله وبسيطه وكتعطينا نتائج رائعه كيف ما قلت لكم. فكتبدا المفعول ديالها من اليوم الاول حتى ل3 ايام كحد اقصى، وان شاء الله تنجح معكم وتستافدوا من هذا الفيديو. وكنتمنى انكم تبارطاجيوه باش كلشي يستافد. ديروا لي لايك باش هكا تعمل فائده على الجميع.